عليكم السلام محبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 1028، ونحن مع كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، والمبدأ الثالث وهو الحرية السياسية المطلقة بمعنى الشورى الإسلامية بمعنى الديمقراطية المباشرة. وإحنا في الحلقة السابقة تحدثنا عن التداخل بين الحرية السياسية والديمقراطية السياسية وبين العدل. هذه الحلقة مرتبطة بالحلقة السابقة، فإن هي بتتحدث عمليا وواقعيا في عصرنا. احنا طبعا أوروبا خرجت من عباءة العصور الوسطى ومن تحكم الكنيسة والكهنوت والاستبداد الملوك والديفان رايت اوف كينجز، الحق الملكي المقدس اللي هو الملك بيحكم زي ما هو عايز، ومعاه طبقة الكهنوت والكنيسة، ومعاه طبقة الفرسان وطبقة النبلاء والإقطاع إلى آخره، وكلهم بيمصوا دم الشعب، اللي هم طبعا إذا كان منهم تجار، إذا كان منهم عمال، إذا كان منهم فلاحين أو أقنان الأرض أو عبيد الأرض إلى آخره. ده النظام كله ده الفاسد ده كله تخصص منه أوروبا، وابتدت تعمل بقى يعني تكتشف في الأرض، تكتشف العالم الجديد إلى آخره، وابتدت تعمل أنواعا من النظم الديمقراطية. ولم يكن طبعا هذا سهلا، لأن حتى الثورة يعني الجماعة بتوع إنجلترا من عهد الماجنا كارتا لغاية يعني قريبا، يعني في أوائل القرن العشرين، خدوا قرونا طويلة لغاية لما ترسخت الديمقراطية عندهم. والجماعة بتوع فرنسا لما عملوا الثورة الفرنسية، بعد كده جاء استبداد الامبراطور الاستاذ نابليون بونابرت وجمهوريات مختلفة لغاية لما يعني تركزت الديمقراطية عندهم. ظهرت يعني هنا بقى التطبيقات كانت تطبيقات مؤلمة جدا. ليه؟ لأن هو ركزوا على الحرية السياسية، ومش بالكامل، ما هيش ديمقراطية مباشرة لكن ديمقراطية تمثيلية، وأهملوا العدل الاجتماعي. إهمال العدل الاجتماعي خاصة بقى مع الثورة الصناعية، وناس كتير من العمال كانوا بيشتغلوا تحت ظروف سيئة، وما كانش فيه يعني حماية وأمن للي بيشتغلوا تحت المكن، وكان لسه في البداية، وناس كانت بتموت وناس كانت بتفقد أعضائها إلى آخره. فالعمال قاسوا كثيرا، فظهرت بقى الشيوعية اللي هي بتقول لك بس العدل الاجتماعي، العدل الاجتماعي ضد الايه التحكم الرأسمالي، او ما يسمونها بالبرجوازية في ذلك الوقت. وظهرت بقى يعني اول دعوة في ماركس اللي هو ألماني، لكن لما اول تطبيق لها يعني للشيوعية كان في مجتمع زراعي متخلف جدا اللي هو دولة رومانوف في روسيا الزراعية، وأقيمت بقى أول دولة شيوعية اللي هي الاتحاد السوفيتي، بقى لينين، وبعدين زميله تروتسكي اللي اختلف معاه وهرب وقتلوه، وبعدين ستالين إلى آخره. دول بقى قاموا رفعوا شعار حقوق العمال ضد الظلم اللي كان موجود. يعني عملوا العدل، مش العدل بقى كما ينبغي، لا، ده مجرد شعار، لكن في مقابل كده صادروا الحرية. فترتب على كده حاجة غريبة جدا. أولا العمال بيشتغلوا وبياخدوا مرتبات وبياخدوا المينيمم أو أقل شيء اللي يقدروا يعيشوا بيه، لكن ليس لهم حق الإضراب، ليس لهم حق كذا، بيشتغل غصب عن عينه، وبعدين ما فيش حد يقدر يتكلم. طب والثروة دي كلها مين يتحكم فيها؟ السكرتير الأول للجنة المركزية الشيوعية، يعني ستالين، بعد كده خروشوف، بعد كده جورباتشوف إلى آخره، لغاية في نهاية الأمر بسبب مصادرة الحرية وناس بتشتغل غصب عنها فسقط الاتحاد السوفيتي بدون طلقة رصاص، لأن هو صادر الحرية اللي هي أثمن شيء عند الإنسان، في مقابل أنه هو يديله يعني ما يعينه على البقاء حيا. فإذا هنا بقى درس مهم جدا، لابد أن تتعانق الحرية السياسية مع العدل الاجتماعي. حرية وعدل. في مصر مثلا، مصر عرفت الحركة الليبرالية من في عهد واحد من أعظم من حكم مصر في العصر الحديث اللي هو الخديوي إسماعيل.
سيبك بقى من الهرس اللي هو علموه لنا في مصر ايام الثوره الحقيره اللي هي بتاعت ثوره 52، العسكر المتخلفين. لا، هو الذي بنى مصر حقيقه هو بدأ من محمد علي، وبعدين بعد كده اللي هو عمل تقدم كبير جدا في مصر اللي هو الخديوي اسماعيل، وسبب التقدم اللي عمله تآمرت عليه اوروبا وعزلوه جابوا ابنه توفيق. الخديوي اسماعيل عمل تعليم كتير، وانشأ اول مجلس نيابي في مصر يعني سنة 1860، وابتدى المصريين يمتلكون الارض، كان قبل كده مش كانوا بيمتلكوها، وتكون طبعا طبقات اقطاعيه الى اخره، وابتدى الناس تتعلم، وابتدى حتى الازهر ابتدى يتطور، ظهر الامام محمد عبده الى اخره. فكان بقى نوع من انواع الليبراليه، هذا النوع اللي هو نوع صغير من انواع الحريه السياسيه، كان يعني عكسه دستور 1921 اللي هو حجم نفوذ الملك. وبعد كده طبعا دستور 1930 انتقص شيء، لكن كان في دستور وكان في حركه ليبراليه وكان في انتخابات، ولكن كان بينقصها ايه بقى؟ كان بينقصها عدل اجتماعي. بمعنى ايه؟ بمعنى ثوره 19 لما جت فتحت الباب امام زعماء جدد. الزعماء الجدد بقى زي سعد زغلول وغيره وغيره وغيره، دول بقوا بشوات، واللي كانوا بيسقفوا لهم وبيهتفوا لهم انتظروا ان هم ياخدوا دور، فخدوا دور صغير. الجيل اللي بعد كده بقى اللي هو برضه الشباب المتعلم الى اخره مالش له دور خالص، لان اتقفل الباب. الاقطاع مستمر، العدل الاجتماعي ممنوع، الناس اللي هم بيسقفوا لهم دول هم اللي بيتحكموا في كل حاجه. فظهر ما يعرف او ما اسميه بجيل السخط او جيل الغضب، اللي هم الشباب الصغير اللي هو اتعلم ويبص حواليه ما فيش فيه له فرصه ان هو يصعد الى اعلى، وهو يعاني من ابناء العمال والفلاحين الى اخره. فهذا الجيل بقى اللي ظهرت منه 3 اتجاهات اساس. الاتجاه الشيوعي اللي هو حركه حدته، اللي هو حركه التحرر الوطني، والاتجاه الثاني الاتجاه القومي المتطرف اللي هو حركه مصر الفتاه تحت احمد حسين. وبعدين بعد كده في بقى الاتجاه الديني السني اللي هو عمك الشيخ حسن البنا. لا شك طبعا ان اي حركه احتجاجيه بتمسك في الدين لابد ان هي تكون هي الايه؟ يعني هي المسيطره وهي الاكثر. فمن اجل هذا بقى انتشرت حركه الاخوان المسلمين يعني مستغله الليبراليه اللي موجوده. فالناس سنه 37 اظن احتاجت انجلترا ان هي تقوي الجيش المصري، لانها شافت انها هتخش في حرب عالميه ثانيه، فعايزه مساعده من الجيش المصري. فكانت الموضوع بقى ان لازم من الجيش المصري يكون فيه ضباط كتير بالاضافه للجنود. فاذا لابد ان يفتح باب يعني يفتح باب الكليه الحربيه لناس كتير بقى من الطبقات الدنيا. فدخل ناس كتير من طبقات الدنيا اللي هم بقى جمال عبد الناصر وفلان وكل الجماعه اللي هم فيما بعد عملوا الثوره. دول بقى اللي هم كانوا متاثرين بمصر الفتاه، بالشيوعيه، بالاخوان المسلمين. يعني كان ضباط الثوره كان منهم طبعا اللي هو شيوعي زي خالد محي الدين الله يرحمه، وكان ليا معرفه كويسه به، ويوسف صديق والى اخره، واحمد حمروش وما اعرفش ايه. وكان منهم طبعا الاخوان المسلمين، ناس من الاخوان المسلمين دول كان معظم ضباط الثوره كانوا من الاخوان المسلمين، بالاضافه طبعا الى عبد المنعم امين وغيره وغيره. وكان منهم ناس من مصر الفتاه. وعبد الناصر كان عضو في حدته الشيوعيه وكان اسمه موريس، وكان عضو في الاخوان ويعني عمل العهد واقسم على اليمين، وكان عضو نشط في مصر الفتاه. كان ماسكين يعني كان عبد الناصر ماسك في الثلاثه. ولما طبعا تولى الحكم قبض على كل الناس اللي كان موجود معه، يعني عذبوا احمد حسين والى اخره. اهم شيء ان هو باختصار شديد ان هم رفعوا لواء العدل الاجتماعي،
وقال لك يعني اهم شيء رغيف العيش، ما تسالنيش عن الحريه. فعبد الناصر صادر الحريه في مقابل رغيف العيش. بعد كده الاستبداد هو الذي اضاع مصر اقتصاديا في عهد السادات. عهد السادات ومبارك قال لك بقى ما فيش فيه تكافل اجتماعي، ولا في حريه ولا في تكافل اجتماعي، ولغايه دلوقتي وصلت مصر الى الحضيض. فهم حين ضحي بالحريه اضاعت العدل الاجتماعي. هنيجي في اوروبا وفي امريكا، زي ما قلنا ان في ديمقراطيه غير مباشره او ديمقراطيه تمثيليه او ديمقراطيه نيابيه. يعني هنا في امريكا مثلا الكونجرس الناس بتوعه بيترشحوا الترشيح، وعشان خاطر تصل الى الانتخاب والكلام ده عايز فلوس. انت مش معاك فلوس، اذا لابد بقى في ناس دونرز او ناس اللي هم بيدفعوا لك وبيتبرعوا لك. مين دول بقى؟ اللي هم الجماعه البليونيرات، دول بقى اللي بيتحكموا في مهزله الانتخابات، سواء كانت انتخابات كونجرس او كانت انتخابات الرئاسه. يعني سيبك من كل الكلام اللي بيتقال ده كله، لابد ان هو لازم يكون عنده دونرز، وبتلاقي الدونرز دول يتبرعوا للمرشحين للحزب الجمهوري والمرشحين للحزب الديمقراطي، والموضوع كليته ايه؟ لعبه مع بعضهم. وفي نهايه الامر بقى اللي يصل لابد ان هو يخدم مصالح الناس اللي هم اختاروه. مقابل كده بقى بتلاقي في امريكا ناس كتير مهضوم حقها. وممكن لما بيرني ساندرز، ده راجل محترم جدا وانا انتخبته مرتين، انتخبته في الانتخابات التمهيديه اللي فاتت، ده راجل اللي هو اول واحد بقى يقف ضد الاستابليشمنت، يعني حتى في داخل حزبه اللي هو الناس اللي هم مسيطرين على الحزب الديمقراطي اللي هو المفروض بيهتم بالعداله الاجتماعيه، ووقف ضدهم وقال لك انا عايز بقى الناس الغلابه هم اللي يقفوا معايا، وبيطالب بقى بان يكون في بقى التامين الصحي للجميع، وبيطالب بان هو الطلبه اللي بيتعلموا وعليهم قروض ان هي تخفض كذا الى اخره. يعني بيعمل كل الحاجات بتاعته لصالح الفقراء اللي هم بيمثلوا الاغلبيه العظمى. وبقول لك ان الجماعه اللي هم الدوله العميقه اللي هي بيمثلها صناعه السلاح، ويمثلها البنتاجون، ويمثلها الاف بي اي، ويمثلها الجهات اللي هي الامنيه الى اخره، دول يعني دول هم اللي بيمسكوا كل شيء. ودول هم الناس اللي هم معاهم بليونيرات، دول عددهم مش يعني عددهم ايه بقى؟ يعني اقل من 1% من عدد الشعب الامريكي، و99% من الشعب الامريكي منهم جزء من اللي هم يعني سمول بيزنس، اللي هم الناس اللي معاهم مشروعات صغيره، وبعدين بعد كده ناس بتشتغل وناس مالهاش حقوق في اي حاجه. فهنا في امريكا في حريه ليبراليه كويسه جدا جدا، لكن ليست هناك عداله اجتماعيه كما ينبغي. لو رحت بقى في اوروبا هتلاقي نفس الحكايه تقريبا، فيما عدا الناس اللي هم اللي يعني دول اسكندنافيا فيها حريه ديمقراطيه كويسه وفيها رعايه اجتماعيه كويسه. والجماعه بتوع كندا، ومثلا بتلاقي الى حد ما في سويسرا، تلاقي في حد ما في النمسا، في المانيا، في هولندا، ديت الدول اللي فيها بتراعي او بتوازن بين الحريه الديمقراطيه وبين الرعايه الاجتماعيه كما جاء في الاسلام. لا ننسى ان الاسلام سبق هؤلاء جميعا. انا وسلامكم احبتي برنامجكم العصر القادم في قناه القران في موقع القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.